Président, Premier ministre, ministre معناتها, et qui sont censés معناتها représenter la voix de la majorité. Le pouvoir absolu jusqu'à maintenant. حكومة توا حتى شيء ومن بعد الله أعلم. حكومة ما تعني شيء. الحكومة، الحكومة واحد مش فاهم حتى شيء مع عند الحكومة، خاطر déjà ما فماش شفافية، وحتى العباد اللي قاعدين في الحكومة déjà ما نعرفوهمش. أول حاجة ما نعرفوهمش، ثاني حاجة تحسهم نفس كما نقول تحس ما تبدل حتى شيء. Groupe de personnes qui sont là parce que أنا قررت et qui vont me représenter et faire en sorte اللي أنا ma vie soit la meilleure possible dans mon pays. هي اللي باش تسير البلاد، تسير شؤون البلاد. حكومة برشا حاجات، شنو هي؟ معناها structure كاملة من الفوق للوطة، من الرئيس، حكومة، وزارات، des institutions، كل شيء. الحكومة هي حسب المعايير اللي تم التوافق عليها هي الجهاز التنفيذي اللي يقوم بتنفيذ السياسات اللي في نظام رئاسي يسطرها الرئيس، وفي نظام برلماني تسطرها الأغلبية البرلمانية. والحكومة بالتوازي لها نوجد كما قلنا هي السلطة، رأس السلطة التنفيذية، نوجد بالتوازي معها ولا لها السلطة القضائية والسلطة التشريعية.